يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ مرحب مرحب يا هلال، أهلا. السلام عليكم البنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا في كامل الصحه والعافيه وانتم معايا في هذا الفيديو. هذا رمضان مبارك سعيد. مهم كيف دوزتوا الايام الاولى من رمضان؟ نتمنى يا ربي تكونوا دوزتوها على خير وبخير. اليوم بعدا بغيت نشارك معكم واحد روتين يوم من ايام رمضان، كيف ما كندوزوه وشنو هما الشهوات اللي قدرت نوجدهم في هذا النهار هذا. مهم قبلوا على الموجود هذا غير اللي موجود وصافي. هنايا صايبت شويه ديال الصدر ديال الدجاج، شرملته من قبل شي ساعتين بالمكانه. يعني التوابل عاديه، يعني بشويه البصله والمعدنوس وهذا، ودرتو على شكل قطيبات. وهنا كيف ما كتشوفوا وجدت عاود البيتزا كذلك، وجدت البيتزا وشويه ديال البطبوط وهذا. وتبعوا معنا الى الفيديو الى الاخر ان شاء الله، نتمنى يعجبكم. وما تنساوش تبارطاجيو مع الاهل والاحباب والاصدقاء، وديروا لايك واشتراك فضلا وليس امرا باش يوصلكم كل جديد. وطبعا دار داركم ومرحبا بكم والف مرحبا، كيف ما كنقول دائما بالناس القدام، هذه راه الدار ديالهم قناتي وقناتهم طبعا. ومرحبا كذلك بالناس الجداد اللي انضموا الى القناه ديالي، مرحبا بهم والف مرحبا. وكنقول لهم شكرا على التعاليق ديالكم اللي كتحفزني وكتعطيني دائما طاقه ايجابيه باش انني نحاول نبارطاجي معكم دي فيديو بحال هكا، يعني بساطين، يعني كل شيء هادشي راه موجود في اي بيت مغربي. وبقاو معنا الى الفيديو وكملوه، ما تمشيوش، لانني غادي نبارطاجي معكم يعني ما تيسر من صلاه التراويح. حاولنا ان شاء الله نحيوها في البيت ديالنا، لان كيف ما كتعرفوا كاملين حنا دابا راه محرومين من صلاه التراويح في المساجد، وحاولنا نحيوها. وهذا الشيء اللي كاين. المهم هذه هي الطبيله ديالنا بعد ما وجدتها، يعني صراحه كتنقص الحريره. علاش؟ لان الوليدات والزوج ما كيشربهاش شي، ويعني ما كيبغيوهاش، ما قدرتش نوجدها اليوم، يعني غتبقى ضايعه. وهذا الشيء اللي كاين. وتبعوا الفيديو معنا الى الاخير، وشكرا لكم جزيلا. وما تنسى عفوا ما تنساوش ديروا لايك للفيديو واشتراك وتعليق محفز فضلا وليس امرا. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. ودابا نتمنى ان شاء الله تبقاو معنا لصلاه التراويح ما تيسر من كتاب الله الحكيم. تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فاتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله، فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن
أول بيت وضع للناس للذي بمكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس الحج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعلمون قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هودي إلى صراط مستقيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين سودت وجوههم كفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله يتلوها عليك بالحق
الله نتلوه عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم فاسقون لا يضركم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين وما تفعلوا من خير فلن تكفروه والله عليم بالمتقين إن الذين كفروا لن تغني عنهم